السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. رجعنا لكم فيديو جديد من قناة اسال المواشي. ما تنساوش دعمونا ب j'aime واشتراك في القناة باش تستمروا في نشر المزيد، ويلا نبداو الفيديو. كيف كيف سمعتوا منها 12 غير 200، 12 غير 200. انا عرفتها. سمعتوا في هذا؟ 20. شو عطاكم؟ 20. 20. تحت مذكورة. ايوه، تحت مذكورة. لا لا، انا في بلاصتي وراك. من هذه خوتنا 75، 75، 10 غير 100، هذه 10 غير 100، هذه لا خوتي 10 غير 100. هذو منا خوتنا قال لك تباعوا، خوتنا هذو منا راهو يقول 10، 10 خوتنا. 58، 58 خوتنا، 58. 71 خالتي، 71، 110. 110. من سمعتو جديان؟ من جديان سمعتو ربح. الحمد لله. 6 غير 100 خاوتنا، قال لكم هذا راهم مشريين، حوس على الفايدة باش يبيعهم خاوتي. هادو فيهم 5 غرامات. بدأت تبيع خرفان وخلص. 65 اخوتي، هذا 65، 65. 67 خوتنا منا، هذو راهم 67، 67 منا. قدا 11 ونص، 11 ونص منا خوتنا، 11 ونص. هادو هما تحت سلعة 11 ونص. هذونا جات خوتنا مع خرفانهم، قال لك مولاهم 16 قرم، يعني خرفانهم كبار تاع ذبيحة. على كل حال معهم نعجات كما تشوفوا. حاجة هذه الناس اللي تحب تكسب، هذه ماشي هادو خوتنا ب7. هادو ب7، حاجة الله يبارك مفيد. خوتنا رانا كنا اليوم في سوق بوسعادة، ما تنساوش دعمونا ب j'aime واشتراك في القناة. تهلاو في رواحكم.